الإخوان بالنسبة للشيما عندنا دو بارتي. بالنسبة للبارتي بويسونس عندنا الفاز والنوتر ديريكتومون ديجونكتور مناطق تيرميك، والسورتي مشى للكونتاكتور، السورتي ديال الكونتاكتور مشى للفارياتور، لا سورتي الفارياتور مشى للموتور. دونك ها هي هنايا، دونك ها هو الفاز ها هو النوتر، لا سورتي ديال الديجونكتور موتور ديريكتومون للكونتاكتور الفاز النوتر، لا سورتي ديال الكونتاكتور ها هو الفاز ها هو النوتر. دونك ديريكتومون الفارياتور. بالنسبة لا سورتي ديال الموتور ها هو الفاز 1 فاز 2 فاز 3. دونك بالنسبة للبارتي بويسونس راه تري سامبل. بالنسبة للبارتي كوموند عندنا البي 24 يعني 24 فولت دي سي، غنمشي ديريكتومون للبلوك تمبوريزي تي اون يعني بلوك تمبوريزي او ترافاي، لا سورتي ديريكتومون للان، وعندنا ال 24 فولت ديريكتومون دو كوميتاتور دونك شانتي، و لا سورتي ديريكتومون 5 و هنايا ديريكتومون 6. دونك باش نديرو لي فيتاس بري سيليكسيوني. دونك هاد العملية هادي هي هادي. دونك ها هي ال 24 فولت بي 24 ها هي بي 24 هي 24 دي سي بالمارون. دونك جات ديريكتومون البلوك تمبوريزي ها هي، دونك ها هي البلوك تمبوريزي، وغنشانتوهم بطبيعة الحال مع لي كوميتاتور هاهما شانتي مع الكوميتاتور. دونك ها هي ال 24 فولت ها هي شانتي مع الكوميتاتور. دونك هنايا لا سورتي ها هي الان، هادي لا سورتي الان، دونك هي اللي غدار في لا سورتي، دونك هي هادي، و عندنا الكوميتاتور. دونك الكوميتاتور 1 والكوميتاتور 2. هاد الكوميتاتور 1 ديريكتومون 5 ها هو 5، و عندنا الكوميتاتور سورتي ديال الكوميتاتور الثاني في 6. دونك بالنسبة للكابلاج راه تري سامبل، راه ماشي شي حاجة كومبليكي. وبالنسبة للبي ال سي عطينا النيجاتيف، دونك عطينا الزيرو ها هي شانتي مع ال، دونك بي ال سي شانتي مع ال. ديجا كنا شفنا هادشي هذا. ودابا اشنو بقى لينا الديماراج ديريكت ديالنا باش نكومونديو الكونتاكتور دو لين بور اليمونطاسيون ديال الفارياتور ام اكس 2. دونك بالنسبه للديماراج ديريكت راه عادي كنديرو فاز ديريكتومون لاري، دونك فاز ديريكتومون جا البوطون لاري، السورتي ديالو ديريكتومون المارش، وبطبيعه الحال المانتيان كيكون باراليل المانتيان مع 13 و 14، وبطبيعة الحال عندنا لا بوبين ال A1 ال A2. دونك ال A1 نعطوه فاز، A2 دونك نعطوها النوتر. دونك هي هادي ها هو الفاز بالنسبة ل A2، وهنايا ال A1 عطينا النوتر باش نديرو ليكسيتاسيون ديال لا بوبين 220. دونك عادي ديماراج ديريكت عادي. بالنسبة لمسألة أخرى هو البلوك تمبوريزي أو ترافاي. دونك هو هذا bloc temporisé au travail. Donc il faut 7 secondes باش يعطينا l'état marche، يعني اكتيفي لنا البيت 1 اولا البورني 1 يتاكتيفا بال 24 فولت بعد 7 سكوند. ومن بعد ديك الساعه نخدمو حنا بدي كوميتاتور، ديك الساعه نخدمو بالطابل ديالنا 00 01 و 10 11. دونك نعطيو دي كود بينار ونشوفو ليكيفالون ديالهم اون فريكونس، في بطبيعة الحال 0 و 15 هرتز 30 هرتز 50 هرتز. دابا الاخوان غنشوفو ليسي ديال المونتاج ديالنا ديال لي فيتاس بري سيليكسيوني. اول حاجه غنأكتيفي الديجونكتور مانوتو تيرميك، نأكسيوني مارش، دونك il faut نأكسيوني مارش، نأكتيفي الكونتاكتور ديريكتومون alimentation ديال الفارياتور دو فيتاس. Après 7 secondes, donc est activé le bit 1, donc le warning 1. Après 7 secondes, la lettre de REM, donc est activé, donc 7 secondes, donc le warning 1 alimenté de 24 volts. Donc ماشي معايا الإخوان. دابا غنبدا بلي فيتاس بري سيليكسيوني. دونك غنبدا بلي كوميتاتور على حساب الطابلو ديالنا. دونك بالنسبه للطابلو ديالنا عندنا
عندنا 0 هرتز، دونك حنا عاطين 0 الفارياتور عطينا 0 هرتز. نعطو 0 غتعطينا 15 هرتز. دونك اون فوا ناكتيفي الكوميتاتور 1 دونك يعطينا الموتور خليطة 15 هرتز. دابا غندير 1 0، دونك من غنديرو 1 0 غتعطينا 30 هرتز. دونك اون فوا نديزاكتيفي كوميتاتور 1 ناكتيفي كوميتاتور 2 دونك غتعطينا 30 هرتز. دونك كما كتشوفو هنايا 30 هرتز، هذا في لو سونس 1. دابا غنعطو 1 1، دونك اون فوا نعطو 1 1 غتعطينا 50 هرتز. دونك اون فوا ناكتيفي ديرو كما الفيتاس ماكسيمال ديال الموتور اسينكرون تريفاز. دونك اون فوا نعطي 0 0 ديرو كما غنمشي للإيطاب 0. دونك هذا بالنسبة لو سونس 1. مسألة بالنسبة نعطو مثلا 15 هرتز، دونك نمشيو للدي عندنا لا فريكونس 15 هرتز. بالنسبة للامبيراج عندنا 3 امبير. الروتاسيون عندنا اف، دونك اف هو لو سونس 1 دونك اون اونغلي. دابا الاخوان غنشوفو لو سونس 2. دونك بالنسبه لو سونس 2 هاد الان هذا الكابل اللي كان في الان دوزناه ل2 اللي جاي من طومبوريزي. دونك كدوز 7 سكوند عاد كيتاكتيفا ل2 دونك وكتعطينا لا ليد ديال الران. وبطبيعه الحال نخدمو بلي فيتاس بري سيليكسيوني 4 فيتاس ديالنا 0 0 0 1 1 0 1 1. دونك هو اللي غنشوفو دابا. اون فوا ناكسيوني مارش. دونك عندنا لاليمونطاسيون ديال الفارياتور و اون بليس عندنا البلوك طومبوريزي فا كونتي جيسكا 7 سكوند بوغ الرام. دونك هاهو تاكتيفا سونس 2 يعني بورني 2 اليمونطابل 24 فولت دي سي. دونك لا ليد ديال الرام اليمي. دابا غنديرو لي فيتاس بري سيليكسيوني. دونك عاطين 0 0 دونك هي ايكيفالون 0 هرتز موتور في ليطاب لاري. دونك اون فوا نعطي 0 1 دونك عطينا 15 هرتز. دونك اون فوا نعطي 1 0 غتعطينا 30 هرتز. اون فوا نعطي 1 1 يعني 1 1 فيتاس ماكسيمال عطينا 50 هرتز. فيتاس ماكسيمال. دونك عطي 0 1 ديريكتومون 15 هرتز. دابا نشوفو الاخوان لي بارامتر. عندنا حنا هذا دي 003 ديال لو سونس. دونك عطينا سونس 2 ار. دونك اون لونغلي هو سونس اريير. دونك سونس افون كتب لينا اف، سونس اريير كيكتب ار. دونك هذا هو الفيديو تاع اليوم. ووفقنا الله واياكم الى كل خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.